السلام عليكم، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم عند ام سيدو دي زاد. ان شاء الله كاع تكونوا غاية. مرحبا بكم في قناتي، كل وحده جديدة راها تشوف فينا لاول مرة نرحب بك، نقول لك نورتي القناة. ان شاء الله تشتركي وتفعلي جرس التنبيه باش تولي واحدة منا وفينا. راكم تشوفوا التحفة تاع اليوم، vraiment لوحة فنية، البنه ما نحكي لكمش. سلطة macédoine، طريقه رائعة، راها دايرة ضجه في المطبخ الروسي. ديتها جربتها وقلت نصورها باش حبيبات قلبي يستمتعوا بهذا الشكل وبهذا المذاق. للامانة ال macédoine تاعي خدمتها بطريقتي الخاصة، ولكن ديت غير طريقه التزيين والمضمون بطريقتي الخاصة. نقول لكم غير جربوها وشوفوا الفيديو حتى التالي باش تمتعوا بها عائلتكم في هذا رمضان ان شاء الله. تذوقوا بها الطابله تاعكم، كل واحد تحطي له حبه شينه قدامه باش ينخلع. الحاجة الاولى خواتاتي يا حبيبات قلبي، اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد. الحاجة الاولى غادي نبدو بالروز. نوجدوا الماء تاع الروز في طاجين، درت معاه شوية تاع ملح وشوية تاع زيت باش الروز تاعي يجي مفرز حبه بحبه، ونحط الطاجين ولا كاسرونه تاعي على النار حتى يغلي غاية هذاك الماء. من جهة واحدة اخرى درت bassine فيها ماء وحطيت غرفيه تاع روز. ماذا بكم تخيروا روز يكون مليح، انا درت بسماتي ولا اللي كان عندك. ديروا هذيك الغرفيه في الماء هكا باش ينقع، كي تنقعي غاية غادي ما يتعجنلكش من بعد كي طيبيه. نتوما خلوه في الوقت اللي راه يغلي الماء تاعكم، من بعد نصفوه ونديروه يطيب. المهم هذه خطوة ضرورية باش الروز تاعك ما يتعجنش. لاي نوع واي وصفه تبغي ديريها بالروز ديري هذه الخطوة وخليه على جهة في الماء. هنا حبيباتي عندي بيضة، حبه تاع بيض، هذا ما نسحقوه، حبه تاع بيض، وعندي شوية تاع كروطه اللي هي زروديه يعني جزر. اني درت حوالي 4 حبات ولا 5 صغار. نتيا تنجمي ديري الحجم والعدد اللي بغيتي على حساب افراد الاسرة تاعك. نقيت هذيك الزروديه تاعي، غسلتها غاية، ودروك غادي نقطعها. شوفي اختي العزيزة، بعد ما غسلت البيضة درتها على جهة، تفيض ونغليها يعني. وهذيك الزروديه شوفي كيفاش قطعتها، parce que غادي تاني نغليها في الماء. تقلعي لها هذاك الرؤوس تاعها بطبيعة الحال، من بعد غادي نقلعو هذاك الوسطاني، parce que داك الوسطاني ما نحتاجوش، غادي يعطيني ذوق ماشي شباب، و même اللون غادي يقلع لي اللون اللي راني باغيته تاع الزروديه تاعي. وقلعته وقصته، حطيت هذيك الزروديه في الماء وخليتها تاني كطيب حتى طيب لي تماما في هذاك الماء، وما ضفت لها حتى حاجة. شوفي اختي العزيزة، الماء تاعي تاع الروز راه يغلي، قطرته غاية من داك الماء ودرته يطيب. كي نشف الماء حطيته direct هكا، صفيته في كسكاس ولا، وحطوه في الماء بارد باش ما يتعجنش. وحتى البيضة تاعي طابت، الزروديه هنا تاني طابت مليح. هنا كي طيب direct وهي حامية، جيبي فرشيطه وبديت écraser فيها هكا، هرسيها غاية غير بالفرشيطه، ما نحتاجو والو، نحتاجو غير فرشيطه. شوفي écrasé تها غاية وخليتها تبرد. جبت récipient باش نحطو فيها الخلطة السحريه تاع هاد ال macédoine. غادي ديري 2 مغارف كبار مايونيز، المايونيز اللي عندك حتى لو كان صنعتيها في الدار. ودرت ثاني 2 حبات تاع فرماج مثلثات. الا بغيتي ديري اي نوع تاع فرماج واحد اخر اللي يجو carré ولا اللي يجي كبير كيما تبغي، المهم جبن يكون طري. درت مغرف كبيرة كريمة الحليب اللي نتوما تنجموا تستغنوا عليها ولا تعوضوها بياغورت طبيعي، ياغورت طبيعي ديروا مغرف كبيرة معمره مليح مليح. عاود جبت علبة تاع طون بالزيت وقلعت له كاع داك الزيت، قطرته منه وحطيت هذاك الطون، حطيت العلبة complet. عاود جبت هذيك الحبة تاع البيض اللي فاضت وراها باردة وبشرتها تاني في هذاك الخليط، ونجيب spatule ونخلط غاية. هنا كي تخلطي من بعد تذوقي الملح الا خص الملح ولا لا. انا ما زدتش كاع الملح parce que ال fromage تاعي راه بنين ومالح. خلطي غاية حتى تذوبي كاع هذوك العناصر في بعضاهم. ودروك غادي نجيب الروز اللي راه بارد ومقطر غاية وغادي نبدا نحط. ما تحطوش كاع الكمية تاع الرز، غادي تحطي وتشوفي باش يجيك مشرب غاية بهذيك الخلطة اللي خدمناها. وهنا خواتاتي هاد الخلطة نقول لك غير ديريها وما تراطيهاش parce que بنينه بزاف في ال macédoine تهبل. خلطت غاية حبيبات قلبي. الى هنا كملت الوصفة تاع ال macédoine، يعني تنجمي تحطيها باي طريقه بغيتي تحطيها، اي تقديم واي تزيين، macédoine تاعك راها واجدة. انا هنا بغيت نجيب لكم التزيين اللي راه داير حاله، حاجة top بزاف راقي وبزاف بزاف شباب. جيبي film alimentaire. ولا حتى لو كان عندك غير sachet هكا، المهم يكون نقي وغذائي. فرشته في ال potager تاعي، جبت هذيك الزروديه اللي راها باردة ودرت حوالي مغرف كبيرة وبزطتها غاية في هذاك ال papier film. عاود جبت كمية من هذيك ال macédoine اللي راها واجدة وحطيتها في الوسط. الشيرات ما تبخلوش علينا ب j'aime الفيديو، الله يرضى عليكم ديروا لنا j'aime، ولا كنتي لاول مرة تزورينا ماذا بك تشتركي وتفعلي جرس التنبيه، هكا تولي وحده منا وفينا. ونأكد لكم على ال j'aime والتعليق، لو كان تخلي غير نقطة ولا صلي على النبي صلى الله عليه وسلم. خواتاتي دروك غادي تلموا هذاك ال papier كيما شفتوني لميتها كاع عليه، غادي تمشوا هذيك الزروديه تتمشى لكم غاية، وزيروا غاية هكا. دوك هذاك الروز كاع يتغطى، شوفوا قاعد غير نمشي فيه حتى تغطى. حليت عليها وحطوها هكا غير بشوية، رفديها بيدك وحطيها في الطبسي تاعك الى وقت التقديم. انتي حتى وقت التقديم غادي ديريها في هذا الوقت في الفريجيدير، تشد روحها غاية قد ما تقعد في الفريجيدير في الثلاجة قد ما تشد روحها غاية. وبنفس الطريقة غادي نكمل الحبيبات اللي باقيين لي الاخرين تاني. فوق ال papier film ندير هذيك الزروديه، نعاود ندير الداخل الروز، ونعاود نلمها تاني هكا غير كيف كيف، نبلع عليها غاية غاية، نعاود نحل عليها ونحطها في الطبسي تاعي حتى تحصلت على هذا الشكل الرائع والاكثر من روعه. شوفوا حطيت لكم حداها تشينه ما تفرزيش ال vrai من ال faux، حاجة بزاف شابه. هاد الاعواد تاع البرتقال تاعي غسلتها غاية بالماء، غسلوا الاوراق والاعواد هادوك وباش ديروا بهم هنا تزيين وتجيكم كيما نقولوا original. حطيتها هكا وزدت الاوراق تاع التشينه تاني المغسولين والناشفين وحطيتهم هكا، درت هذا التزيين البسيط باش تشوفوا النتيجة النهائية، نتيجة خيالية vraiment. دايرة حاله في التيك توك، قلت لكم ديتها لكم من المطبخ الروسي، درتها روسية وعجبتني بزاف بزاف. شوفوا تحفة، ديريها رمضان ان شاء الله، surtout النهار الاول نبغوا دائما نتفنوا ونزوقوا ونخلعوهم بعينيهم قبل ما ياكلوا. وانتيا ما عليك غير قصي هاد الزواق تاع التشينه بالك ما تكونش كاينه. شوفوا حاجة رائعة، البنه ما نحكي لكمش عليها، ما نقول لكمش حتى تجربوها، على بالي غادي تجربوها وتعجبكم بزاف. كثرونا les j'aime، كثرونا التعاليق، بارطاجوا الفيديو كاع لصحاباتكم اللي تعرفوهم يبغوا الطياب. نخليكم حبيبات قلبي الوصفات اخرى باذن الله، خاصة الاطباق الرمضانية باذن الله. ان شاء الله يا ربي بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. السلام عليكم خواتاتي، لوصفه اخرى باذن الله. سلام.